سلام بيتسب ماردا تايمز نلوم زدالنا معلتاو فصامتات حزنا قريبنا لنا كساب موداتا كتكتاتولنا بخبرن دعدمنا لچانالنا لايك شيرن سبسكرايبن بمغبار قوامي بيتسبنا كتكونو بخبرن عدم فلما قندر استزينا نباهم كنبل كابينه غزاو ممحدار تግራይ حدوش وسانه محلالفو تقاوم حيل السودان الرئيسيف نخارتم مليسون مقصصار حيال دبدب درون جميروم كابز عالم بموت استفولوي وري بوليتيكنيا كينيا رايلا اودينغا منيوم نيرو بانك عالم غعزو لمعات اثيوبيا نمدغاف قراصيو كبرو بريزيدنت بانك عالم اجاي بانغا حبيروم زبلون كالوتنيوم كساب موداتا مسانا خصنحون لابو أنصارو سلام رخيبو زنبرا كوينات حد سودان كم بحدوشي غهار كم زولة تقليسوم لوم روع حموشتا تكمتك لتشحن 18 عام تمرت بحماية زمرح الرئيسيف أبلع رئيس كتما سودان كارتوم صعصع دب درون مكيادو صبصابات حبيروم صبصاب أجانس فرانس بريس كم زملاخطو تقاوم حيل سودان كاب ربع وقحتا تحيزو بركت زبالا درونات بموفار أب كارتوم بفلاي دما أب سمين أو معرابتا كتما زركب وتهدراو ناوطا نمعنا وزعلم متقاعت مخوانو يرد يخون امبر مبزحتين درونات بسراوت سودان كحمشاشا كمستقبر يقلص ننبرت كتما امدرامانن كالوت كبابتات كارتومن بمنجنت حبريتا زتقص AFP دبداب درون حيمتي نخالاي معالت غسيلو كمزو علي حبر حيلتات سراوت سودان كمز حبرو كلتا ابالاتهم بدبداب درون كمستقاتلوهم قليزهم كوينات حد سودان كابستول علو ميازيا كلتشحن 23 عامة مرتا كوزازرا فرنجت حيزو كساب زعلت بعصرتتا تشحات زوصر حزب كقتل كله بمليونات زوصر دما كاب مربتو تفناقليوم بزح تفناقلاي تهاجر اب ملع عالم مودادرت كم زيبلو صبصاب ودب حورات منغستات يرد حيل ميزان سودان كاب قربا غزه نابزي تلواويتو سراوت سودان زبزح كفاله تهاجر كوزاصر ولا كوتغاله تقاوم حيل الرئيسيف كاب استفلالو حاجرات بزرخبو حاجز اصوار كاب استوصاصرو غزات دارفور انداتبغسه بزفصمو دبدب درون نايتا هاجر سلام حزون مليو كيرغاغا يغبر كم زلو سوداناويان يغلصو بالجنرال البرهان زمرح سراوي سودان قدما ورح نرسه كتما سودان كارتوم كاب ايد الرسيف حرامو صعيبو بمليون زقصر نبارتا كتما ناب مربتو مملازو زذكريوم انت هنا غنا الرسيف حزون دروناتو اندالاخه سلامو يزرغلو يزلو كم صعبين ون نبار كتما كارتوم مليسو كيف فناقل سقات فطيرو يركب ناب زقصل زينانا انتن حلف وري كينياوي بوليتيكنيا رايلا اودينغا كابز عالم بموتفليوم قدماي مينستر كينيا نبر رايلا اودينغا مبل 8 عامتهم كم زعرفوا تحبيرهم اودينغا اب هندي اب زركب هوسبيتال حكمناو كنكن انداتغبرلو من كليو لوم كم زعرفوا استغلصه ابز حلفه سمنات قال كاب ابالات سدرابيتومن مغرب بوليتيكنياتاتن نخونتات عنقوما ملكيتهم كبازقني يكون تنصغو استفالالي قمتات كوهاب صنحيوم أبا بوليتيكا كينيا كب زبالة بوتان حيال نايمود داب كإلتن زنبرو رايلا اودينغا نحموش تقزيان بريزيدنت نتودا ديروم اي تعوتن نفس وكف بوسيت مرسا بستقلسول دما ينسقون عاوتهم كمستسرقومن يمقوتو نيرم أبا مرسا خلطشحن 17 عامة مرتا كوزازرا فرنجي لعلواي بيت فردي كينيا نعوت أهرو كينياتا بمسراز نتمرسا داقماي ككايد عزيزو من بارو زذكريو انت خونا نداق ماي مرصا بمنصاق اب اغباب مرصا صغنا كغبر تحاتيتو نيرو دحري اكاتاعي مرصا مس حجي بريزيدنت زولو ويليام روتو عرقي غيرم يوم اب 2022 عامه مرتا قوزاطرا فرنجي دحري زغاطمو سعرت مس بريزيدنت روتو بمصنبر بزحات كاب مشارختم وسنت صفحتات منغستي كم زحزو تغيرو نيرو ابز حلف عامت سبات نابايتو تحيسوم كاتو زغبرو عبيتو اومتات دحر مكيادوم اتزوسد وسغومتي نحاغراو حدنت تهاجر ادلاي مخانو يغلص بعصرتات زقصرو سلفنياتات مس حلفت تصطاب زتفدر غچت تقتيلو منبارمون يذكريو ممحدار روتو نتي اودينغا ابومبر كوميشن حبرت افريقيا ان مخوان زغبر وصعرون دغيفو منبارو يذكريو ابتي اب قدماي كفل نايز عامت ابز تخايد مرصا اودينغا حيال زوباو دغف كوان تنبرو بجبوتاوي محمد علي يوسف تسعيرو ميم نابز غصل زينانا انتر حلف كابينه غزاو من محدار تግራይ اب زكايدو حصص اخيبا اب حتو مسلن تتقامنتن حيلታት ጸጥታ تግራይ ዘትዩ نزملكتو አካል መርሒዩ እዝሎሙ 5 ተጠቅምቲ 2018 ዓመተ ምህረት
ببريزيدنت غيزياو ممحدار تግራይ ሌተናል ጀነራል ታደሰ ወረደ ቀሪቡ ምይይጥ ዝተገብረሉ ሕቶ መሰልን ተጠቃምነትን ካብ 2017 ዓመተ ምህረት ጀሚሩ እና ተሰርሐሉ ዝመፀን ብፍላይ ካብ ሰነ 2017 ዓመተ ምህረት ድማ ነዚ ክሰርሕ ዝተጣየሸ ኮሚቴ መጽናዕቱ ዛዚሙ ዘምጽኦ ይዝበሉ ዞም ፕሬዝዳንት እቲ መጽናዕቲ ብልዕሎት ሓለፍቲ ሓይልታት ጸጥታ ምይይጥ ዝተገበረሉን ንዝተወሃበ መምሕያሽ ሪቶታት አካቲቱ ዝተዳለወ ረቂቕ ደንቢ ኢሎም بمسارتي ببريزيدنت زقرب حتى مثلا تتكاملنتن حيلتات ጸጥታ ትግራይ بعمقوت زته كابينه غيزيو ممحدار ትግራይ تزقرب رقيق دنبي تفصامنت كخون زخلو ممرح فصاصما خوصلو نزملكتو اكال بممرح بملؤ دمص وسينلو كبل بيرو غدات كوميونيكيشن تግራይ لومي 5 تكمتي 2018 عام تمرت حبيروم منستر جنزب أحمد شدي قدني عمتاو أخيبا بانك علم لغتك كال جنزب IMF مس بريزيدنت بانك علم أجاي بانغا تزاتيوم أبتو وانزات أيت أحمد شدي حاوسو جزا بيراو بانكي يوبتك كالي أما هارك قدامي منستر تغلول داتنافو كمون كالو تلعلو تحالفت صراحة من قستي زكاة تلوغ تساتيفهم أيت أحمد شدي أبتو وان اتو بانكين المعاتي إثيوبيان زقبرو زلو زلاقي كل مدى وحاجز مسجانا أغربهم يوم عب ريفورم ماكرو ايكونومي چبط لوطات كم استمزغبو بمحبر ات ريفورم تنكر عبيد ايكونومي ممصاو حاوسو زحشه كزون شرفو وصا كهلو كم زغبره مرغغا مخبار نبرا كم زمصن وصا نغدي كم زعبي نبريهم منغستي اثيوبيا اب عودتات حرشا لمعات حيل سب عبيد زفر ولقن زوباو متأسارن اب زبالو غدات قدميت بمهاب الناس رح كم زخونه ونالعلوم بريزيدنت بانك علم اجاي بانغا بريزيدنت بانك علم أجاي بانغا بقدوم تاريخاو نزوخونا ريفورم ماكرو ايكونومين معوات أمر رحان زهبوك قدماي منستر أبي أحمد نادوم بمجلاس الريفورم عبيت ايكونومي تهاجر كم زكالات فملاخيتهم إثيوبياز جمرتو بهراو هاجراو زتا مردداء بمفتار لمكاتتن زلاق لمعاتن برز غفت وسان سقومتكم زخونا ونصريحهم بانك علم قعزو لمعات إثيوبيان مدقاف قرازيو كبل دما قاليسهم يخون دامر بانك علمن IMFن أبز حلف سومن أبزوص واتساب متن دخلت إثيوبيا نابر 3% كم زعبيه قاليسهم من بارم ذكريو كبرات تخطاطلت مدب زينا ماردا تايمز نلوم زدالنا هم علتاو فصامتات ابزن زازم ابز قصلو بخالق مدبات كساب نرخب سلام